السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع دونات دجاج، وصفه تقدروا ديروها في شهر رمضان وتقدروا تقدموها كمملحات ثاني في المناسبات. نجيبوا صدر الدجاج، نجيبوا عليه شوية فلفل كحل، ملح، رند وبصل والماء ونديروهم يطيبوا. هنا عندنا بصله قطعوها غاية كي شغل رقوها، نديروها تكاراميليزا غاية. كي تكاراميليزا نزيدوا عليها مغرف فرينه ومغرف دهان، ونزيدوا عليها داك الماء اللي طيبنا فيه الدجاج، نقلعوه ونمرقوا به في البصل، ونزيدوا عليها الفرماج تولي لنا كي بيشاميل. واللي ما تبغيش البصل تخدم بيشاميل، تقلها وتخلطها بهذاك الدجاج. الدجاج اللي طيبناه نفتوه ونعمروه في les moules كيما راكم تشوفوا، نعمروهم في les moules وندخلوهم في ال congélateur. ال moule سقموه غاية باش تجيكم الحبة تاعكم شابه. وهنا بعد ما دخلتهم في ال congélateur غادي نرمدوهم في الفرينة وفي البيض وفي la chapelure ونقلوهم، نقلوهم غير بشوية حتى يتحمروا معانا. كما قلت لكم اللي ما بغاتش البصل، ما يبغوش البصل، تقدروا ديروه بيشاميل، غير مغرف دهان ومغرف فرينه وتزيدوا عليها داك اللي طيبنا فيه الدجاج، هذا مكان. واللي تبغي البصل رقيه غاية وكراميليزيه باش تجيك بنين. وها هما المملحات تاوعنا وجدوا معانا.